السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مشاهدة من قناتي أنا وبناتي للأعمال اليدوية. النهاردة جاية لكم فيديو جديد، وهو حاجة بسيطة قوي موجودة عندنا في كل بيت، ونقدر نعمل بيها ديكور جميل قوي للتلاجة أو للمطبخ عندك، تحط على دولاب المطبخ. يعني هي شكلها حلو قوي. الأدوات اللي هنعملها اللي هنستخدمها، ورق الهدايا ده موجود ده طبعا عندنا. ولو ما فيش ورق هدايا ممكن الأكياس اللي هي بتاعت اللي بنجيب فيها الاكسسوارات، او بنجيب ممكن بردك تنفع. ومناديل ورق، مناديل ورق ومقص وسولوتيب. طبعا هنجيب اول حاجة المناديل. طبعا انتوا هتعرفوا الفكرة من لما انا هعملها. هنجيب المناديل الورق وهنبدأ نعملها كده. اوريها لحضراتكم تاني. هنطبق المنديل عادي خالص نصين، وبعد كده نطبقه مربع، وبعد كده نعمله كده. نعمله كده كشكل اسطوانة، او ممكن نصغر شوية كمان، وبعد كده نعمل شكل اسطوانة كده كده. وبعد كده نقص بقى ورق الهدايا ده مش بالمنظر ده، مربع بس كبير شوية، مقاس حوالي 8 سنتي في 10 سنتي. وبعدين نبدأ نحط المناديل كده جوه، ونبدأ ان احنا نقفل على المنديل كده كده، ونيجي من هنا نبرم كده اهوت. طبعا حضراتكم دلوقتي زمانكم عرفتوا الفكرة. ونيجي من الناحية التانية نعمل كده. طلعت بالشكل ده، شكل بونبوناية. وبعد كده نجيب بقى السولوتيب هنقطع كده الشريط. هنطلع الشريط كده، مش عارفة باين، بس يعني هو الشريط هنقصه بالمقص نصين، بحيث ان هو يبقى رفيع خالص بالمنظر ده. انا قصه حته عشان اوريها لحضراتكم اهي. هنبدأ نيجي هنا كده اهوت عند الحتة اللي احنا برمناها، ونبدأ ان احنا نمشي بالسلوتيب كده كده كده، بحيث ان هي تتمسك. وبعد كده هنجيب الناحية التانية كده كده، وهنجيب حتة سلوتيب تانية، كده، ونبدأ ان احنا نحطها كده. ونبدأ بردك نلفها كويس كده على القفلة بتاعتها، ونمسك الحتت دي نعملها كده. طبعا هنا دي فكت، نحاول نثبت عليها جامد. طبعا ده الشكل النهائي بتاعها، اللي هي تطلع شكل بونبونية. طبعا لو عند حضرتك في بقى القطع المغناطيس اللي هي بتتحط على التلاجة، قطع المغناطيس اهي، دي قطع المغناطيس. هنبدأ ان احنا نجيب مسدس شمع ونحط حتة كده على الشمع، على المغناطيس قصدي كده. ونبدأ ان احنا نيجي من هنا ونروح جايين مثبتينها كده على البونبونايه كده، مغناطيس اهي. ونبدأ ان احنا بعد كده ما هي متلزقه وطلعت بالشكل دوت، هنبدأ ان احنا نلزقها على التلاجة، او نلزقها. طبعا لو حضرتك ما عندكيش المغناطيس ده، بحتة شمع صغيرة تحطيها على باب التلاجة، وتروحي جايه لازقة البونبونايه ذات نفسها. ودي انا كنت عاملاهم قبل التصوير اهو. ادي شكل ورق بردك اللون الازرق. دي بالكيسه اللي انا قلت لكم عليها، اللي هي دي بالكياس دي. لو ما عندكيش ورق هدايا مش متاح اهي بردك، ادي شكلها. ودي بقى دي كانت اساسا ورقه شوكولاته، يعني دي ورقه شوكولاتايه اساسا، وانا خدتها وهي لزقت فيها مغناطيس اهيت، لزقت فيها المغناطيس. وهتبدأ هتدينا الشكل دوت. طبعا اهي انا هوريها لحضراتكم اهو شكلها اهي. انا مش عارفه بس باينين في الاضاءه ولا لا.
اهو. اهو اهي ده شكلها، ده شكلها طبعا. عاطيه منظر جميل قوي على ما تتحط على التلاجة او تحط على دولاب المطبخ، هتدي منظر طبعا حلو قوي. ودي كانت فكرتنا النهارده، ويا رب تكون الفكره عجبتكم. واللي يعجبه الفيديو ياريت يعمل لي لايك واشتراك للقناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.